هنا واش عندنا ماكله لهنا. ما شاء الله. هذيك سميتها زبيب. زبيب. زبيب والبرقوق واجي ملوخية. وهذه ملوخية. زين، هذه شنو؟ زبيب برقوق. زبيب برقوق. هادو يلاه تيطيبوا. هادو يلاه جايين. الله يبارك، ما شاء الله. عزيز، شنو كريم؟ جاينا الطاجين اللي دومونديناه، او جايب من حبيبنا. بسم الله. هذا هو الطاجين، يا ترى كيفاش راح يكون؟ طنجيه هذه ماشي طاجين. هذه طنجية. بسم الله. هذه هي الطنجية، هذه اسمها طنجية ماشي طاجين. هذا واحد الغريب واش وهذا هو الغداء تاعنا لهنا في مراكش، بالتحديد في اوريكا، وهذه الطنجية اللي دومونديناها. بسم الله، لحم زبدة. خاوتي الحمد لله كملنا الغداء تاعنا، mais كاينه حاجة، هاد ال plat هذا، هاد الطنجيه المغربية هذه عالم واحد اخر، هذه عالم واحد اخر. بسم الله ما شاء الله، الحمد لله. غداء تاع اليوم 10 على 10. كريم، كيفاش الغداء تاع اليوم؟ يبكي اللي ما كلاش طنجيه، يبكي يندم. المهم خاوتي ما شاء الله، نكملوا المشي تاعنا الاوريكا، نستكشفوا مع بعضنا. هيا peace.